هناك العديد من الحقائق حول الأمراض التي يجب معرفتها للتعرف على أي أعراض تتعلق بصحة الطائر. لا أحد يعرف طائرك كما تفعل. إذا لاحظت أي نمط سلوك غير عادي أو عادات جديدة غريبة عند الطائر، يرجى الانتباه إلى أن هذا يمكن أن يشير إلى وجود مشكلة صحية أو توتر عند الطائر. إذا لم تكن طيورك مدربة، سيكون من الصعب التعرف على المرض في مرحلتها المبكرة. في الواقع هذا هو السلوك الفطري وتحركه غريزة البقاء عند الطائر. فدائما ما تتعرض طيور البرية للتهديد من قبل الأعداء مثل الطيور الجارحة، فهؤلاء المفترسون يبحثون عن أعضاء القطيع المرضى والضعفاء. لذلك من الضروري أن يقوم الطائر بإخفاء أي مرض أو أي نوع من الضعف لأطول فترة ممكنة، ويتجنب أن يلاحظه المفترس. لذلك مالك الطيور يميلون إلى ملاحظة الأمراض في مرحلة متقدمة، عندما يكون الطائر غير قادر على إخفائه بعد ذلك. لذلك يجب أن تكون مستعدا لذلك، وأن تتعلم ملاحظة الأعراض غير الواضحة التي لا يمكن للطائر إخفاؤها. عندما تعيش الطيور معا كزوج، وبدأ واحد منهم بعدم الاهتمام بزميله كالمعتاد ويريد أن يترك بمفرده، فإن هذا يمكن أن يمثل أيضا مرحلة مبكرة من المرض. إذا أظهر الطائر سلوكا عدوانيا، فقد يكون هذا تلميحا أيضا، لأن العديد من الطيور التي تعاني من الألم أو التي تشعر بتوعك تبدأ بالعض إذا شعرت بالتحرش. الطيور المنهكة للغاية لا تكاد تقف على المجاثم، لذلك يجلسون على الأرض ويلتجئون لزاوية معينة. إذا كان طائرك ينام أكثر من المعتاد دون أي سبب واضح، فمن الجيد أن تراقبه عن كثب. قد يكون الطائر الذي ينام طوال اليوم مريضا، أو أنه ببساطة لا يستطيع النوم في الليل لأن الفاش الأحمر يمتص دمه ليلا. وقد يكون سبب آخر أن القفص يتواجد في مكان به الكثير من الضوضاء الذي لا تجعل الطائر ينام. إذا كان الريش منفوخا طوال اليوم ويبدو شكل الطائر مستديرا ككرة، فقد يشير هذا السلوك إلى ضعف شديد عند الطائر. يكون الموقف أسوأ إذا لا يهتم طائرك بمحيطه وزملائه، فعلى الأرجح أنه مصاب بمرض حاد أو مزمن. اعتمادا على المرض الفعلي، قد تتنفس الطيور بشكل صعب وتحرك الذيل لأعلى ولأسفل في كل نفس. يشير هذا التمايل أن الطائر قد يعاني من عدوى في الجهاز التنفسي. هناك أسباب أخرى يمكن أن يؤدي إلى هذا التمايل، وهو تورم داخل الجسم يضعف الجهاز التنفسي، فقد يضغط على الرئتين أو الأكياس الهوائية، وبالتالي يمكن للطائر المصاب أن يتنفس فقط مع بعض المجهود. هذا العرض يتطلب معرفتك لدرجة حرارة القدمين المعتادة لقدم طائرك وهو واقف على إصبعك. غالبا ما تكون الأرجل الساخنة أحد أعراض السمنة أو مشاكل الكلى، أما الأرجل الباردة فناتجة عن المرض، فسوف يكون مصحوبا بعدم الاكتراث والريش المنفوش والارتعاش، وذلك بسبب البرودة. تعتبر الفضلات الرطبة أو اللزجة ما يشير عادة إلى المشاكل الصحية في الجهاز الهضمي. أي شكل مغاير للبراز المتعاهد عليه هو علامة على وجود مرض ما. الاستثناء من هذا العرض وهي الإناث أثناء التعشيش، فسيصبح برازها لجزا وذو رائحة وبحجم هائل. ويمكنك أيضا مشاهدة المقطع الذي يشرح معاني المرض من خلال الفضلات. أسباب القيء متنوعة، لذلك تحتاج إلى الحصول على تشخيص بيطري بسرعة. قد يشير هذا إلى التهاب حوصلة الطائر. إذا كان هذا هو المرض، فلن يتمكن من تناول الطعام ويموت بسرعة كبيرة دون التدخل بالطبيب البيطري.
لأن يكون لدى الطائر السليم أي مادة جافة أو سائلة تلتصق بكيره، فهذه الإفرازات تدل على مرض تنفسي عند الطائر. إذا كانت المنطقة حول عين الطائر منتفخة أو إذا كان هناك أي إفرازات من العين، يمكن أن يكون مرض واحد من الالتهابات البكتيرية أو الفيروسية أو الفطرية، أو أيضا بسبب مرض تنفسي عند الطائر. التنفس السريع يمكن أن يكون بسبب ارتفاع درجة الحرارة، لكنه أيضا من أعراض المرض. إذا كان منقار الطائر مفتوحا طوال الوقت أو يرافقه أيضا أصوات أو طقطقة عندما يتنفس، أو إذا كان ذيله يرتفع لأعلى ولأسفل مع كل نفس، فهناك مشاكل تنفسية عند الطائر. يمكن أن يكون التهاب تنفسي أو فشل رئوي. مثال آخر للأعراض هو التغيير في عادات الأكل والشرب عند الطائر. إذا بدأ الطائر يشرب أكثر من المعتاد، فقد يحدث هذا بسبب مشكلة في الكلى. ويمكن أن تكون إشارة تنبيه أخرى هي أن الطيور تأكل كثيرا بينما تفقد الوزن باستمرار. في معظم الحالات تكون إصابة الجهاز الهضمي مسؤولة عن هذه الأعراض، وتكون مميتة في حالة تأخر العلاج. بمجرد التعرف على الطائر المريض، بعض الأمراض متداول علاجها وتكون بسيطة ويمكن للمربي المبتدئ أن يعالجها، لكن بعض الأمراض تحتاج إلى زيارة عند الطبيب البيطري، ويجب ألا تتأخر أبدا على أمل توفير المال، لأن الزيارات البيطرية تكون باهظة الثمن في الدول العربية، ويجب أن يكون الطبيب البيطري الذي ستذهب عنده خبيرا في الطيور، لأن غالب البيطريين في الدول العربية يتعاملون فقط مع الحيوانات الأليفة الكبيرة كالقطط أو الكلاب أو الدواجن الأخرى، وسوف يخطئ في تشخيصه أو في تخصيص العلاج لهذا المرض، وبالتأكيد لن يعالج الطائر بسرعة. لذلك يفضل الأطباء البيطريين المختصين بالحيوانات الأليفة المنزلية، وبالتأكيد لا يعتبر ثمن باهظا، لأن غالب البياطرة الذين زرتهم لا يطلبون ثمن الزيارة، فقط ثمن الدواء. لمعرفة أكثر حول الأمراض وعلاجها، يمكنكم مشاهدة السلسلة الخاصة بذلك، وهي سلسلة الأمراض وعلاجها.